هاد الحمار طلع في ال tendance المغربي وهرس جميع الفيديوهات، بقى كيبان هو الاولاني في ال tendance. المغاربة تعاطفوا معاه وكل شيء، ها اللي سرد الفلوس، ها الجمعيات جاو ليلو، ها الصحافة عطات النظرة ليلو. علاش كنقول لك باللي انه حنا في المغرب كاين ناس حنانين والله يعمرها سلعه، ولاد الحلال ولاد الحلال، وكاين ولاد القحاب فينا صراحة الطرش والتمره ما يقم. المهم هاد الساعة غنكون الحس الكابا وغنكون حسراف في هاد الساعه، خليوني اللي ما بغاش يخشي يدو في سوتو. الحمار هذا كان في زاكورة، تعدى عليه واحد ولد القحبات، هو هذاك المغربي اللي كنقول لك من ديك ولاد القحاب اللي في المغرب. اما الحنان الدراوش المغاربة الله يعمرها السلعة، خليني نلحس الكابا على خاطري، مش شغلك نديها في كرك. المهم ها هما داروا له الكرسي المتحرك، ها هما داروا له العملية واهتموا فيه وعطاوه قيمة. يعني ملي كنخطي فيكم كتبقى تقولوا انت سلقوط مع كرك وفمك خانز، او ملي كنبدا نعطيكم الهضرة مزيانه وكنبدا نتحاسر فيكم تقولوا نتوما مرايقي وهاد خانه كيتحاسر بزاف كيمسح الكابا. وخليوني نمسح كابا على خاطري وخشي يدك في صوتك شكون ما كان، واللي ما عجبوش هاد الفيديو خشي يدو في صوتو، ديروا لي like ولا نعطي.